جماعة الخير، بالنسبة دهن عود ترات، هذا العرض اللي لاقى عليه استحسان من الجميع، واللي انا حقيقة ما توقعت اساسا انه يقبل عليه هالكم الهائل اللي خلص لي هالكميات كلها وانا قاعد في الكويت. لكن العرض ما خلص، ففي هذه الحالة انت بامكانك تدخل علي واتساب وتطلب ويطلع لك الطلب من تايلاند ويوصل لك. وعلى فكرة ترى احسن لك تطلع لك اوراق كاملة اذا في حال مثلا وصلت الشحنة في جمارك ديرتك، ممكن يتساءل الموظف، لا يلاقي الاوراق كاملة، شهادة المنشأ موجودة، فواتير معتمدة باسم الشركة، مو فواتير حي الله بالمكتبة، لا فواتير معتمدة باسم الشركة، شركة العود الكمبودي. هذا بالاضافة ان شهادة CITES موجودة، يعني شغلك موجود وشغلك مضمون وشغل رائع فعلا. وفوق كل هذا وعلى نفس العرض بالضبط، الشحن مجاني. بعد ايش تبي احسن من كذي؟ الشحن مجاني يطلع لك من تايلاند، شغل مضبوط وشغل راقي. لحق، انا اقول لك صراحة، لان بعدها راح نسكر وراح يصير هذا نهاية العرض.